السلام عليكم ورحمة الله. رحلتنا اليوم تأخذنا إلى قلب عسير النابض بالتاريخ، إلى طبب التاريخية، أول عاصمة سياسية وثقافية واقتصادية لعسير، حيث تقف قصور أبو نقطة المتحمي ومسجد طبب التاريخي شامخة، والتي أصبحت قبلة للسياح وعشاق التاريخ والتراث والأصالة في المنطقة. حياكم الله. من هذا الطريق المتفرع من طريق أبها الطائف تبدأ رحلتنا إلى طبب التاريخية، التي كانت أول عاصمة سياسية وثقافية واقتصادية لعسير في فترة مهمة من تاريخ الدولة السعودية الأولى. ذكرها الهمداني في كتابه صفة جزيرة العرب في العقد الثالث من القرن الرابع الهجري كواحدة من الحواضر المهمة. تبعد عن مدينة أبها حوالي 28 كيلومتر شمالا، وفي طبب تكون وجهتنا قصور أبو نقطة المتحمي التاريخية، وستكون أولى محطاتنا مسجد طبب التاريخي، التحفة المعمارية التي تروي تاريخا عريقا. هذا الطريق سيأخذنا إلى مسجد طبب التاريخي. هذا مسجد طبب التاريخي يظهر أمامنا، وسنتوقف هنا وندخل إلى المسجد. وهذه لافتة جامع طبب الأثري، وكما ترون مبني بالكامل من الحجارة ذات اللون البني من طبيعة المنطقة. ندخل إلى داخل المسجد. سنبحث عن مفاتيح الإنارة لإضاءة المسجد حتى نستطيع أن نتجول فيه. وجدنا مفاتيح الإنارة. هذا المسجد الذي يعود تاريخ إنشائه إلى عام 1230 هجرية، شهد ترميمات وإعادة بناء على يد أسرة المتحمي في عام 1280 هجرية، ثم توالت عليه عمليات الصيانة والترميم، وأولى تلك الترميمات كانت على يد الأمير خالد الفيصل عام 1392 هجرية، ثم الأمير عبد الرحمن بن عبد العزيز رحمه الله عام 1405 هجرية، ثم الترميم الأخير كان على نفقة خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله عام 1419 هجرية. المسجد مبني بالحجر، وتزين هذه الأقواس على الأعمدة التي يبلغ عرضها متر، والجدران مطلية بالجص ومسقوف بالخشب. وقد ذكر أن أسرة المتحمي حرصت على إبقاء المحراب بشكله المثلث القديم. ونقل عن المؤرخ اليمني لطف الله جحاف أنه ذكر أن الأمير محمد بن عامر المتحمي رحمه الله الذي تولى الإمارة عام 1215 هجرية كان له دروس علمية في كل صباح في مسجد طبب التاريخي، والذي أقيم هذا المسجد على أنقاضه، ويفد إليه العلماء وطلبة العلم والقبائل لحضور مجالسه العلمية. ولا زالت تقام الصلوات الخمس والجمعة والأعياد والاستسقاء في هذا المسجد الشاهد الحي على الأصالة والتاريخ في قلب عسير. بعد أن عرفناكم على مسجد طبب التاريخي، نتوجه إلى قصور أبو نقطة المتحمي، التحفة المعمارية التي تروي حكايات الماضي. وصلنا إلى القصور التي تقف شامخة على ارتفاع 2400 متر فوق سطح البحر في قرية الحضن بطبب التاريخية. وقد استقبلتنا هذه اللوحات التي تتضمن أبياتا شعرية للأمير مداوي المتحمي وبعض المعلومات عن طبب التاريخية. من هنا نتوجه إلى منطقة القصور والقلاع. وأول ما استقبلنا هذه المدرسة التاريخية بتصميمها وألوانها الجميلة والمزهريات والورود المتدلية من نوافذها. هذه هي قلاع وقصور آل بونقطة المتحمي، عبارة عن مجموعة من القصور والحصون المتصلة ضمن مكان واحد ولها مدخل رئيسي واحد. تتكون تقريبا من 6 مباني ما بين قصور وحصون و8 مدافن في داخل سور واحد. هذه بعض المعلومات عن قلاع آل بونقطة المتحمي. من هنا المدخل الرئيسي. تقريبا
6 مبان ما بين قصور وحصون و8 مدافن في داخل هذا السور. هذا هو حصن مصنف، وهو من أجمل المباني داخل هذا السور. هذه القلاع ليست مجرد مبانٍ، إنها شهود على حقبة تاريخية مجيدة، وقد شهدت انطلاق وتوسع الدولة السعودية الأولى في كامل جنوب غرب الجزيرة العربية. نبدأ جولتنا داخل القلاع، والتي أمامنا هي الرامشية وقصر نايد ومجلس عسير، الذي قيل أنه يبلغ طوله أكثر من 14 مترا في 4 أمتار. تتميز هذه القصور بتصاميمها المستوحاة من التراث العسيري، وبنوافذها المزينة من الخارج بحجر المرو الأبيض. نحاول أن نتجول بكم في داخل هذه القصور لنعطيكم صورة واضحة عن جمال وروعة هذه المباني التراثية. ونصعد إلى أعلاها لنطل بكم على طبب. هذه إطلالة من أعلى حصن أيد على بلدة طبب التاريخية، التي كانت عاصمة عسير في فترة الدولة السعودية الأولى. هذا الذي أمامنا هو قصر مصنف الذي كنا نقف أمامه قبل قليل. هذه القلاع والقصور مبنية بطريقة فنية وهندسية قديمة جدا، ويقال إنها نادرة، وتضم البقايا المتبقية من هذه القصور 49 حجرة وملاحقها بمساحات متفاوتة الأحجام. شاهدوا كيف هي مسقوفة بالخشب. نواصل جولتنا، وشاهدوا على هذا الجدار قد علق أدوات زراعية بشكلها الجميل والتراثي. نصعد إلى الأعلى لنلقي نظرة على القلاع والحصون. تحت هذه القصور والقلاع 8 مدافن محفورة في الجبل، وهي متنوعة الأحجام والعمق، وكانت تستخدم لتخزين وحفظ المحاصيل الزراعية، وتستخدم أيضا في تخزين الذخائر في أوقات الحروب، وتتميز بأنها لا تتشبع بالماء ولا يعرف لها تاريخ لقدمها. هذا وادي طبب، وكثير من المباني التي على ضفافه تعرضت للهدم والتدمير بالكامل من قبل جيش محمد علي باشا عندما هاجم طبب في عام 1230 هجرية. أغلب أجزاء هذه القصور لا يعرف تاريخ بنائها، خاصة الأجزاء السفلية من البيوت، ويعتقد أن تاريخها لا يقل عن 500 عام حسب المعلومات المدونة على إحدى اللوحات هنا. بفضل جهود الترميم والتأهيل، عادت قصور أبو نقطة المتحمي للحياة بعد هجر دام أكثر من 50 عام، لتتحول إلى نزل تراثية تمزج بين أصالة المكان ومتطلبات العصر. اليوم يضم الموقع مركز آل بو نقطة المتحمي التاريخي، ويقدم للزوار تجربة متكاملة تشمل محلات لبيع المنتجات التراثية، ومخبزا بلديا، ومقاهي شعبية وعالمية.
قد انضمت إلى قائمة أفضل القرى السياحية لعام 2024 ميلادية تحت إشراف منظمة الأمم المتحدة للسياحة. نأخذكم الآن إلى مرابط الخيل. هذه هي مرابط الخيل. وعند خروجنا أتى على يسارنا مسجد قرية الحضن الأثري. قصور وقلاع أبو نقطة المتحمي ليست مجرد قلاع من الماضي، بل هي نبض حاضر ووعد بمستقبل سياحي مشرق. أدعوكم لزيارة هذه الوجهة السياحية التاريخية والتراثية المميزة. إلى اللقاء.